عليكم خوتي خواتاتي، كنحييكم vlog واحد اخر. مرحبا بكم خوتي. اليوم ان شاء الله غندير لكم vlog جديد واحد اخر. سمحوا لي بزاف غبرت عليكم، تقريبا هذه شي 15 يوم ما نزلتش شي vlog. يعني بزاف الحوايج، كانت عندي القراية وكان عندي غادي كنت بزاف الحوايج، مشيت وجيت وعاد رجعت وغادي معايا هذا حتى هو ديال المهم كما كتشوفوا خوتي، ان شاء الله اليوم غنمشيو لمدينة قديمه. كاين واحد الحاجة خوتي مهمه، عرفتي بزاف الناس كيقول لي، كنلقاهم في كومونتيرات كيقول لي اسماعيل حاول تحسن ال qualité ديال الفيديو، اسماعيل ال qualité ديال الفيديو ما زويناش. بزاف les commentaires جاوني بحال هكذا، هادشي علاش خديت كاميرا زوينه. عندي ان شاء الله واحد الفكرة غادي نحاول ما امكن نبارطاجيها معكم في هذا ال vlog. سمحوا لي بزاف الا كنتو كتسمعوا الصداع. بغيتكم اخوتي تكونوا كتفرجوا في هذا الفيديو وانتم فرحانين. كما كتعرفوا سميت la chaîne ديالي هي Smile Vlog، smile يعني ابتسامه. Alors بغيتكم تكونوا كتفرجوا في هذا الفيديو وانتم ضاحكين. اليوم ان شاء الله عندي لكم واحد الفكرة واعرة، غادي نمشيو ان شاء الله لمدينة قديمة، غادي نتحركوا ومن بعد غادي نحاول نبارطاجي معكم هذه الفكرة هذه، وقول لي كيفاش جاتكم في التعليقات في الكومونتيرات. كتشوفوا خوتي دابا حنا دابا في شارع محمد الخامس، ان شاء الله غنمشيو دابا كما قلت لكم من قبل غنمشيو لبرانس ان شاء الله، وغادي ندوي معكم في الموضوع ان شاء الله. بغيتكم تبقاو يعني تفرجوا في هذا الفيديو كامل ان شاء الله. 1 2 3. كما كتشوفوا خوتي هذه هي مدينة قديمة، عرفتي اجمل بلاصة كاينه في كازا، كتعجبني شخصيا هي هاد البلاصة كما كتشوفوا. بزاف البلايص زوينين في كازا، ولكن بالنسبة لي انا اجمل بلاصة في كازا هي هذه. عرفتي كتحس براسك في تولوز ولا في باريس يعني. Dédicace خويا بوجمعه كيسكن تا هو في تولوز، تا هو كيدير les vlogs. Dédicace ليك خويا بوجمعه. وكما كتشوفوا خوتي منظر هائل رائع صراحة. هاد الفكرة اللي غادي نقول لكم خوتي déjà فايت ليا درتها في ال vlog ديال فاس، درت شي ال part 1 وال part 2. بالنسبة اللي ما شافوش غادي نخلي لكم يعني description، فيديوهات في ال description دخلوا شوفوهم. هادشي علاش ان شاء الله، هادشي علاش ان شاء الله غادي نحاول ما امكن غندير هوكي اوت. امتى غنديرو ولا الوقيته فين غادي نديرو لحد الان باقي ما عرفتش، ولكن عندي فكرة على هادشي ان شاء الله غنقدر نبدا تقريبا من شهر 1. المهم كنوعدكم بشي حاجة واعرة وشي حاجة افضل ان شاء الله. بقاو ديما معايا.